السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير دايما. لا يمكن رسم السحابة كما ينبغي إلا بهذه الطريقة. لا يمكن رسم السحابة بألوان الأكريليك ودمج ألوانها بشكل مقبول وانسيابي وناعم إلا بهذه الطريقة، وده طبعا من خلال 3 أسرار مهمين جدا. السر الأول إنك تسيب السماء الخلفية اللي أنت عملتها لما تجف تماما. طبعا كلنا بنتسرع وبنبدأ لرسم السحابة وألوان السماء لسه ما جفتش، فالأبيض بيندمج مع ألوان السماء نفسها ولا يمكن تطلع السحابة معاك كما ينبغي. لازم تسيب الأرضية تجف الأول وبعد كده تعمل السحابة بتاعتك. رقم 2، تحط لون ظل السحابة في أصل السحابة، وبعد كده تدمج أولا بأول اللون الفاتح في هذا الظل اللي احنا وضعناه وهو لسه طري، واللون الفاتح طري. السر رقم 3 هقوله لكم إن شاء الله، وهو مهم جدا في الوقت المناسب واحنا شغالين في السحابة. تابعوني وخليكم معايا. المنظر في الحقيقة فيه تفاصيل كتيرة جدا. علشان ما نتوش من بعض، أنا شديت خطين، خط رايح يمين وخط رايح شمال، دي خطوط بعدية. أول خطين شدتهم ده خط منهم في اليم اليمين، كل الخطوط هتتجه في نفس اتجاه الخط ده وهتلتقي معاه في نقطة واحدة على خط الأفق. حتى الخطوط اللي تحت نفس الكلام، هتتجه في نفس الاتجاه وتلتقي في نقطة واحدة. وطبعا في خطوط بعدية شمال اللي أنا بشد فيها حاليا. كل الخطوط اللي في البنايات اللي أنا بعملها دي من فوق ومن تحت كلها تلتقي في نقطة واحدة على على خط الأفق أيضا. والكلمتين دول هم سر نجاحك في إنشاء المجسمات دي. مجسمات كتيرة إن ما مشيتش بهذا المنهج هتوه. طبعا خطوط الشبابيك وخطوط الأبواب وخطوط البلكونات كل الخطوط اللي أنا شديتها دي راحة يمين وشمال، وفي نقطة التقاء يمين ونقطة التقاء شمال بيلتقي فيها كل أو بتلتقي فيها كل الخطوط اللي احنا عملناها دي. السحابة السماء هنبدأ ندي اللون العام، لون السماء العام من غير سحاب خالص. إذا كنت عايز تعمل سحابة حلوة وبسرعة وبشكل سريع، ادي السماء بتاعتك بسرعة زي ما احنا شايفين كده وادمجها، واشتغل في عنصر تاني لحد ما السماء تشد تماما تنشف تماما، وبعد كده تبدأ تحط عليها السحابة بتاعتك. ساعتها الألوان هتقبل بعضها والألوان لن تندمج، وبالتالي هتطلع سحابتك وتتحكم في أضواءها بشكل جميل جدا. بندمج السماء كلها اهو بدون ما نسيب مكان للسحاب ولا غيره. طبعا بألوان الأكريليك دي أفضل طريقة، ومستحيل السحابة تتظبط معاك، وخاصة السحابة اللي فيها شغل، السحابة اللي فيها تجسيم وفيها تسييح ألوان. السحابة دي لازم تستنى لما السما تجف. أنا سبت السما خالص أهو، اشتغلت في عنصر تاني. طبعا دي اللي أنا شغال فيه ده هيكون بركان، بأسس له وبملى مساحة المية بالمرة علشان ما اعطلش، وسايب السما بتاعتي تشد براحتها، واديني شغال في عناصر المنظر المختلفة. طبعا البحر من يم هناك من البعيد واخد أضواء السما لو تلاحظ، والبركان بتاعنا أنا مظلله من الناحية اليمين لأن مصدر الإضاءة في الشمال. كل أضواء المنظر هتكون في الشمال والظلال في اليمين. خلصنا فوهة البركان؟ لا، لسه ما خلصناهاش، هنرجع لها تاني.
ولكن بنملأ مساحة المية بالتدريج اللوني اللي احنا شايفينه. بنحط جسور ظل فاصلة بين الأرض وبين المية، واهتزازات المية زي ما تعودنا، والإضاءة في نص المساحة، والظل في الناحيين، جسور الظل والفواصل بين الأشياء وبعضها بتكون أغمق طبعا. وهنا طبعا المنظر كله، البنايات دي والعمارات دي كلها مبنية على جبل، والطريق الطبيعة اللي احنا هنرسمها النهاردة كلها طبيعة جبلية، مرتفعات ومنخفضات. وده اللي هنشوفه مع بعض، وازاي بننشئ هذه المرتفعات وهذه المنخفضات، وازاي نعمل طريق عالي من يمنا وانت رايح ليم هناك بينزل وينحدر. شوف معايا وتابع. زي ما قلنا، في الحقيقة المنظر فيه تفاصيل كتير طبعا. اللي أنا بعمله حاليا دي البنايات البعيدة جدا، علشان هنبدأ نرسم البنايات القريبة. هنا قبة جميلة هتتعمل باللون الأخضر الملكي بأضواء وظلال، هتبدو رائعة إن شاء الله. طبعا الجداريات اللي على شمالك كلها مضيئة، كلها مضيئة، والجداريات اللي على اليمين مظللة زي ما احنا شايفين. حتى الجبة بتاعتنا الأخضر الملكي في الناحية اليمين مظلل ازاي، والناحية الشمال مضيء ولسه هنضيئه تاني. وحتى الفانوس اللي فوق الجبة ده هنضيئه لسه من الشمال. شفت المجسمات بنعملها ازاي؟ بنحددها بخطوط سريعة، وبنظلل كل تظليلاتنا ليم اليمين. شوف السحاب، شفت لون الظل اللي انا حطيته ده، وبلون كشميري خفيف. بدأت من تحت برضه اهو، وحطيت اللون الابيض اللي انا هدمجه في اللون اللي انا حطيته الظل. طبعا اللونين لسه طريين، الوان لم تجف. لازم توزع ظلالك وهي لسه ما جفتش. انا حددت السحابة بالراحة، الاوت لاين للسحابة. بالنسبة للسحابة الخطوط الخارجية حددتها عشان ما تتوهش من السحابة، وبدأت أدمج اللون الظل اللي أنا حطيته في البداية مع لون الإضاءة اللي أنا حطيته فوق. لسه ما وضعتش أضواء. السر اللي أنا عايز أقوله لك، السر التالت، إن أنا هبدأ أدمج السحابة، اللونين اللي أنا حطيتهم دول مرة واحدة في بعض مبدئيا. ما حطيتش أبيض إلا الآخر، مش هنحط أبيض دلوقتي خالص. بدأت أحط أبيض فين؟ في المجسم اللي اليم الشمال، ليم الإضاءة. طبعا أنا لما ظللت السحابة بلون الظل ودمجت الظل مع بعضه، الأبيض اختفى مني. أنا حاليا بزود الأبيض الخام تجاه تجاه مصدر الإضاءة. بعمل مجسم والأبيض في أجزاء محددة زي ما احنا شايفين. المجسم مجسم السحابة. وبعض المجسمات، السحابة طبعا لها مجسمات ولها سمك. في بعض الأماكن ارتفعت فيها السحابة فطالها الضوء أهو. وطبعا هسيب السحابة دي، وبعد شوية هزود الإضاءة تاني في الأماكن اللي أنا محددها دي، علشان تكون إضاءتها واضحة جدا، وما بجيش ليم الظل اللي أنا حطيته ودمجته في البداية. إلا إذا كانت في بعض الأماكن المرتفعة. طبعا أنا برسم من سحابة، ولذلك حددت الخطوط الخارجية الأول علشان ما توش وأنا بدمج
بادمج الضوء والظل، وبدأت أدمج بعد ما حددت الخطوط الخارجية للسحاب. شُفت السحابة ظهرت معاك إزاي؟ طبعًا لو ما اشتغلتش بالطريقة دي هتتعب جدًا، وهتشتغل في السحابة كتير جدًا، وهتطلع مش حلوة، هتطلع ألوان مشمّطة، وألوان مش مدموجة بشكل ناعم، مش هترضيك أبدًا السحابة. ولذلك أنا قُلت ومش مبالغ لمّا أقول لك كده، لا يمكن بحال من الأحوال هترسم السحابة إلا بالطريقة اللي أنا بنتكلم فيها دي. حطيت لون الظل حتى في السحابة الخفيفة أو السحابة الرقيقة اللي ما لهاش مجسمات يعني، برضه سحابة صعبة مش سهلة، بتحتاج فلسفة معينة وتقنيات معينة. حطيت لون الظل والظل لسه طري لم يجف، باجيب لون الإضاءة، وطبعًا الإضاءة هنا فوق يعني أنا خفيتها شوية خليتها لون معكّر شوية باللون الحمصي، وبازوّد الظل في أصل السحابة من فوق أهوّة، وبادمجه برضه الألوان لسه طرية، كل الألوان طرية، ألوان الأكريليك لو لم تُدمج والألوان طرية لا يمكن تحصل على إيه، على السحابة الناعمة اللي أنت نِفْسك فيها واللي أنت يعني بترضيك لمّا تشوفها، لا يمكن إلا من خلال هذه الطريقة. وحتى فوات البركان طلّعنا الدخان الكثيف، الدخان اللي هو فيه الزرقة طالع مطرح النيران وانفجار البركان، آآ ظِلُّه مختلف شوية عن ظِل السحابة، عملناه بنفس الطريقة وضربنا ضربات فاتحة في مواجهة الضوء، فكان المظهر رائع ما شاء الله. والسحابات الخفيفة دي حطينا لون اللي هو الكشميري الفاتح خالص أو البني الفاتح خالص، اللي واخد اليم البرتقالي شوية، وحطينا الأطراف باللون الفاتح. نزود الإضاءة بتاعت القبة اللي معانا دي، اللون الأخضر الملكي بأضوائه، والقبة مزخرفة بالزخارف الأسمنتية واحدة واحدة. من خلال الإضاءات بتظهر معانا هذه الزخارف وهذه المرتفعات والمنخفضات، وعلى طول الخط احنا محافظين على الظل في اليمين والإضاءة في الشمال. بنحدد النوافذ وندي اللون برضو الأخضر الملكي بتاعنا للنوافذ، وبنضع إضاءة في الحال بتبدو وكأن فيه مرتفعات تحيط بكل نافذة وكل شباك. كما قلنا دي طبيعة جبلية، مرتفعات، والبنايات على المرتفعات، والأشجار طالعة برضو على المرتفعات دي بالشكل اللي احنا شايفينه. محددين طبعا مساحات البيوت دي مسبقا من خلال الخطوط البعدية اليمين والشمال، ده مهم جدا. كل الخطوط راحة في نقطة واحدة، بنعمل الخط اللي فوق والخط اللي تحت بيلتقوا في الشمال في نقطة وفي اليمين في نقطة، النقطة دي كل الخطوط بتتجه ليها، ودرس الخطوط موجود نرجع له هيفيدنا كتير جدا. من غير الدرس ده وفهم الخطوط البعدية ودرس الخطوط
لا يمكن بحال من الأحوال إنك تضبط منظر زي ده في مجسمات كتيرة بالشكل ده. وكل البنايات بتتعمل بالشكل ده، الشبابيك والمرتفعات والمنخفضات بنعملها بالشكل اللي احنا شايفينه ده، وبنكرر المسألة في في رسم البيوت كلها يعني. ولذلك أنا مش هجيب مش هصور طبعا معاكم كل اللي بيتعمل بالتفصيل، ولكن احنا يكفينا جزئية واحنا بنديها، كل الجزئيات خدت بنفس الشكل ده. ولكن مهم جدا تعرف الظل بيتحط ازاي. شوف انا بين العمارات وبعضها انا وضعت ظلال. هنختلط دلوقتي ونشوف الظلال دي واحنا بنوزعها. بنحط الظلال في الأعماق والأماكن المنخفضة ونبدأ نوزعها. شوف معايا، هنقترب أهو أكتر. ببدأ الظل من العمق منين؟ من تحت، في الظل تحت، وأنا طالع بدرج اللون وبفتح اللون واحدة واحدة، وبدمج الألوان معايا واحدة واحدة زي ما عملت في السحابة، ولكن كل عنصر ليه ألوانه. خدت بالك من المثلثية الضوئية اللي على العمارة اللي ورا دي؟ هنظهرها برضو أكتر وهنضيئها أكتر، ولكن بعد ما نحدد الحروف الخارجية لكل مبنى. وهنا هتكون بلكونتين، وضعت ظلال البلكونتين مبدئيا أهو، وجسر ظل برضو بين المرتفعات المحيطة والكنار المحيط بالمبنى كله، حلية المبنى. الظلال دي هي اللي بتبين. وده الضوء اللي نافد من هنا اهو، بنزوده أكتر كأن الضوء واقع على العمارة من فوق، والظل بنوزعه هنا. وطبعا كل المساحات اللي في اليمين مظللة، وكل المساحات اللي في الشمال مضيئة زي ما احنا شايفين. كل البنايات بتاخد بنفس الشكل ده، وتصبر واحدة واحدة. التفاصيل المنحدرات الجبلية من بعيد، طبعا المنظر الجزئية اللي أنا شغال فيها دي بعيدة جدا، لما هرجع بالكاميرا هتدرك إن ده بعيد جدا. وهنا زي مشاية نازلة في البحر كده للمراكب. شوف المنحدر، السور صغير من هناك ازاي، وانت جاي اليم هنا واحدة واحدة الخطوط بتوسع وبتكبر معانا. هنعمل طوب السور ده بشكل جميل ورائع، وهقترب معاكم بالكاميرا جدا في التفاصيل المهمة زي ما احنا متعودين مع بعض. في التفاصيل المهمة بنقترب بالكاميرا وبنبطئ الكاميرا لكي ندرك التفاصيل دي. شفت المية، إضاءات المية، وأيضا ظلال المية تحت القطع الأرضية بنحط الظلال. طبعا في داير كنار داير بالمباني بنحدده، وبعد ما بنضع الظلال والأضواء بيظهر الكنار ده بشكل رائع. نبدأ في وضع الظلال بجانب الأشياء. طبعا ده نفق اهوت، ممر بنمر منه، لأن زي ما قلنا منطقة جبلية، وإحنا تأقلمنا على المنطقة على وضعها وبتضاريسها.
من أجمل الأماكن المرتفعة والمنخفضة والأماكن الجبلية، وخاصة جنب البحر، وخاصة لما بنبني عمارتنا وبيوتنا وحدائقنا على الوضع نفسه بدون تغيير. المنخفض منخفض والمرتفع مرتفع. طبعا الإطلالة اللي احنا اخترناها من مكان مرتفع وانت نازل ليم البيوت اللي هناك دي. شفت الارتفاع، جينا عند المنعطف وعملنا جسر ظل على الطريق البعيد والضوء على الطريق القريب مننا. شوف الطوب واحنا بنعمله كما وعدنا، يعني نقترب بالكاميرا من العناصر المهمة. الخطوط تلاحظ ان هي واسعة من هنا وضيقة وانت رايح لبعيد. ونفس الكلام التقسيم، الحتة اللي نازلة دي المساحة ما احنا شايفينها، فبدت زي ما احنا شايفين امامنا دلوقتي. وبنضع اضاءة لكل جانب زي ما احنا شايفين، فبيبدو مجسم. ونفس الكلام في البلاط اللي على الارض. تابع. وكل ما بتبعد كل ما الخطوط بتكون اضيق وبتكون اضعف في اللون بيبهت، بيبان نمشة كده خفيفة من بعيد. هذا تجسيمة الطوب. البلاط العشوائي في هذه الأماكن هكذا بندي لون مبدئي، لون وسيط مش غامق ولا فاتح. وباللون الغامق هندي في أصل كل خط جسر ظل غامق جدا هيبدو أهو، ولسه هغمق جسر الظل ده أكتر الآخر وهنقترب. يعني أنا بغمق مبدئيا أهو، ولكن هغمق تاني درجة كمان أعمق، هيبدو مجسم بشكل رائع. لاحظ معايا وشوف، وهنقترب تاني واحنا بنعمل الأعماق دي الآخر في آخر لمسات. اقتربنا خلاص، احنا بقى يعني بقينا في النهايات تقريبا اهو. لكن هنعمل الكلام ده بعد ما نعمل الأعمدة والفوانيس الإضاءة والإنارة دي هتتعمل أمامنا بشكل سهل جدا وبسيط. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. بفرشة دقيقة يعني حتى تتمكن من رسم الأشياء الصغيرة دي. شفت الحلاية بتاعت العمود، والآخر بلون فاتح، لون أصفر فاتح أو برتقالي فاتح. ونضرب إضاءات خفيفة كده من ناحية الشمال بشكل سريع جدا هتبدو رائعة. وطبعا الفوانيس نفسها تاخد باللون الأصفر الفاتح هتبدو أيضا بطريقة رائعة. تابع معايا وشوفوا الكلام ده يعني بسرعة جدا إن شاء الله. أسأل الله تبارك وتعالى أن ييسر لي ولكم. كل ما ابتعدنا كل ما كان العمود أدق واللون يكون أبهت والملامح مش واضحة، يا دوبك تاتشات خفيفة، لمسات خفيفة. حتى الإضاءة هنضعها برضو بشكل خفيف، لمسة سريعة تعبر عن الإضاءة. طبعا المشاية دي كانت الدارة الجزئية دي ظهرناها هكذا من وراء العمود. وهذا الإضاءة والفانوس النحاسي. وآدي اللمسات هنزود الإضاءة كمان وكمان. فانوس مرسوم على شكل شمعدان جميل ظريف.
وأدي الإضاءة بتاعتنا، وهنزودها تاني شيئا فشيئا، ودايما بنضيء من ناحية الشمال ناحية مصدر الضوء. وده البلاط زي ما وعدنا، اقتربنا اهو. بنزود الظل في أصل كل خط، فبتبان الأعماق وبيبان مجسم، بيبان مجسم كل بلاطة. والإضاءة حتى في فانوس العربية البعيدة دي. وبكده يكون انتهت رحلتنا. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. أدعو الله للجميع بسعادة الدنيا والآخرة. اللهم آمين يا رب العالمين. كل الشكر والتقدير والعرفان لكل المتفاعلين والداعمين. بارك الله فيكم وحفظكم وأسعدكم في الدنيا والآخرة. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.